عشان كده انا طلعت من مفيش فلوس حياة حرية كل ده ما تلاقيش. فكرت في الراب وبدأت من حبة سنين واخترت الاسم اللي انتوا اكيد عارفين، مانو الراب. الاسم الديكور لو عارفه بيه، سواق كان بواب، سواق كان باشا، سواق كان بيه. لما تقول الراب المصري انا بداية التاريخ، ولو كل دول نجوم انا كوكب المريخ. يعني قبل ما انت تفكر انك تيجي وتنافسني، ادخل على اليوتيوب اعمل سيرش على اسمي. ربع مليون الراب المصري ظهروا بعد ما سمعوا ام تي ايه. 90% قال شو الموضوع بصراحه بيلم، كل عويل لسانه وعايش دور المتأمرك. اتفرج دلوقتي على مانو لما يتكتك اختفيت وراجع تاني ياخد مكاني اللي استحقه. ولا انتم افتكرتوا اني همشي واسيبها لكم؟ جمهوري اللي عملني وخلى اسمي دي انتوا يميل على راسي، فاكر دايما اللي ارده. الراب المصري اتكشر نصه اللي احنا اللي بدأنا، عايزين يمسحونا. طب هو ده جزائنا؟ عشان فتحنا الباب والطريق للشباب اللي يفكر يعبر يغير مستقبلنا. كمان الموسيقى بلغتنا وطريقتنا، والطاقة في المزيكا بنحتاجها في حياتنا. ده كان مبدأنا اللي نجحنا، كان حلم بالنسبة لنا بس وصلنا لهدفنا. جه الوقت انتوا تعترفوا انتوا مين علمكم الراب، مين غنى لكم جرح ابدي اللي عملت انقلاب. الناس كلها بتحكم على الشكل واللي لابسه، محدش عايز يعرف اللي في قلبه واللي حاسه. تصل اغنية الراب المصري قريبا من فرقة ام تي ايه. كان معكم عمرو ماما.